عاجل الأزهر الشريف يقرر صرف 50,000 جنيه تعويضات لأسر ضحايا حادث قطار طوخ عن كل متوفي، وصرف من 15 ل 30,000 جنيه لمصابي الحادث. أرملة الشهيد اللواء نبيل فراج، الاختيار الجزء الثاني، مسلسل جسد واقعة الاستشهاد كأنها لسه النهارده، وتأثرت نفسيا باستشهاده وأتمنى أن يعوضني الله في أولادي. وزير التربية والتعليم الدكتور طارق شوقي الرئيس وجه بإجراء امتحانات الثانوية العامة إلكترونيا منعا لتسريبات الامتحانات وتقليل الغش وتطوير مناهج التعليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم من جديد في نشرة إخبارية سريعة تخص الشعب المصري والوطن العربي، ولكن قبل البدء نرجو حضراتكم بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات والإعجاب بالفيديو. عاجل الأزهر يقرر صرف 50,000 جنيه تعويضات لأسر ضحايا حادث قطار طوخ، وصرف من 15 ل 30,000 جنيه لكل مصاب. إليكم التفاصيل. وجه الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف المسؤولين في الأزهر اليوم بسرعة اتخاذ الإجراءات لصرف مساعدة عاجلة قدرها 50,000 جنيه لأسر الضحايا عن كل متوفي، ومن 15 ل 30,000 جنيه لكل مصاب بحد أقصى في حادث قطار طوخ الذي وقع أمس جراء خروج قطار 949 القاهرة المنصورة عن القضبان بالقرب من محطة طوخ بمحافظة القليوبية. وتقدم الطيب أمس بخالص العزاء وصادق المواساة إلى الشعب المصري وأهالي ضحايا حادث القطار، وقال في تدوين على صفحته الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: بقلبي يعتصره الحزن والألم، مع الرضا بقضاء الله أعزي نفسي والشعب المصري وأسر ضحايا حادث قطار طوخ بمحافظة القليوبية، داعيا المولى عز وجل أن يرحم الضحايا وأن يتغمدهم بواسع رحمته ومغفرته وأن يمن على المصابين بالشفاء العاجل. وأعلن الدكتور محمد المحرصاوي رئيس جامعة الأزهر استعدادا الجامعة لتقديم كل السبل الدعم الممكنة في خدمة مصابي الحادث القطار مجانا من خلال جاهزية مستشفيات الجامعة الأزهر لاستقبال المصابين وجاهزية الأطقم الطبية على أعلى مستوى المتخصصة في مجالات طب الطوارئ. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. وننتقل بحضراتكم إلى الخبر التالي. أرملة الشهيد اللواء البطل نبيل فراج بعد مشاهدتها لحلقة مسلسل الاختيار الجزء الثاني الحلقة السابعة جسد واقعة الاستشهاد كأنها لسه النهاردة، وتأثرت نفسيا باستشهاده وأتمنى أن يعوضني الله في أولادي. إليكم التفاصيل. قالت أرملة الشهيد اللواء نبيل فراج مساعد مدير أمن الجيزة السابق أن لحظة استشهاده التي جسدت بمسلسل الاختيار كانت صعبة للغاية عليها، موضحة أن الممثل الذي قام بدور زوجها استطاع أن يقدم الشخصية بنجاح وأن يكون قريبا منها بشكل كبير، مؤكدة أنها تأثرت نفسيا بعد استشهاده حتى يتم تربيتهم بشكل سليم. ولم تتمكن أرملة الشهيد اللواء البطل نبيل فراج من تمالك نفسها ولا دموعها خلال حداثها، مؤكدة أن زوجها استشهد بدرجة كبيرة وأنها تعبت بشكل كبير منذ استشهاده، لكنها تعلم جيدا أن الله سبحانه وتعالى سيعوضنا في أولادها. وتذكرت أرملة الشهيد اللواء البطل آخر مكالمة هاتفية جمعتها بزوجها قبل استشهاده، موضحة أنه كان يسألها عن أموره الحياتية العادية ويستفسر منها هل عادت من عملها أم لا، وأخبرها حينها أنه ما زال أمامه بعض الوقت في العمل حتى يعود إلى البيت. وأكدت أنها بمجرد مشاهدتها الحلقة السابعة من مسلسل الاختيار شعرت بأن زوجها استشهد من جديد اليوم وكأنه لسه حاصل النهاردة، موضحة أن المسلسل نقل الأحداث التي جرت بشكل قريب من الواقع وإن كانت أخف وطئا مما حدث بالفعل، لافتة إلى أنها خلال أيام الشهيد الأخير كانت حينما هاتفه تسمع صوت الرصاص في كل مكالمة، فكانت تطلب منه أن يترك القسم ويأتي إلى البيت،
لكنه كان يرفض ويرد عليها دائما بتلك الجملة: مستحيل آجي وأسيب شغلي. وكان قد استشهد اللواء النبيل فراج قبل حوالي 8 سنوات، وتحديدا في سبتمبر 2013، خلال حملة أمنية كانت قد وجهتها وزارة الداخلية لتطهير مدينة كرداسة. وكان قد رصد مسلسل الاختيار الجزء الثاني خلال حلقاته السابقة أحداث كرداسة التي شهدت أعمالا وحشية كثيرة أسفرت عن استشهاد عدد كبير من رجال وزارة الداخلية. نسأل الله السلامة يا رب العالمين، ونرجو حضراتكم بالدعاء لهذا البطل الشهيد بأن يغفر له ونحسبه من الشهداء يا رب العالمين. وننتقل بحضراتكم إلى الخبر التالي. عاجل وزير التربية والتعليم الرئيس وجه بإجراء امتحانات الثانوية العامة إلكترونيا. إليكم التفاصيل. أكد الدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم الفني أن إجراء الامتحانات إلكترونيا أو ورقيا هدفه عدم الغش ولا تسريب الامتحانات مع عدم التدخل البشري، حيث سيتم التصحيح إلكترونيا. وقال الدكتور طارق شوقي: التطوير هدفه أيضا مواجهة الغش الذي يتم بنسب عالية. نعمل إيه؟ هل نجيب البوليس؟ مستطردا يتم سرقة الباسورد الخاص بالواي فاي وتوزيعه على المقاهي حول المدارس وبجوارها، وإذا بنغيره. وأشار الوزير إلى أن من يقومون الآن الامتحانات الورقي ويسعون للامتحان الإلكتروني بالصف الأول والثاني الثانوي يسعون للغش. وقال الوزير في الجلسة العامة للشيوخ خلال مناقشة قانون التعليم على نظام الثانوية العامة الجديد: هدفنا تقديم تعليم حقيقي، وأن نقدم مكافأة للطالب على جهد 3 سنوات، وأعطي الطالب فرصة يطور نفسه ويتعلم بجد. والأمر لا يجب أن يقتصر على مجرد حصول الطالب على شهادة مزيفة بمنطق الحفظ والتلقين. والتعليم التراكمي هو المعمول به في الأمريكاني والإنجليزي. وأضاف الوزير: نحاول تطوير التعليم ولا يتحول نظام الثانوية العامة والتعليم لبعبع مفزع للطلاب. وتابع الثانوية العامة: علقة لكل وزير تعليم والمجلس، يجب أن يساعدنا وليس يكعبلنا، وهذا تطوير عبء أكبر، لأني أجري الامتحانات 6 مرات، ولو عايزين بوكلت مفيش مشكلة، ولا مجال لتطوير التعليم إلا بهذه الطريقة، وقلبي وكلني. وقال الوزير أيضا إن الدروس الخصوصية أصبحت مرضا مزمنا رغم توفير بدائل مجانية للطلاب. وأضاف الوزير قائلا: يتم دفع مبالغ طائلة في الدروس الخصوصية ويرفضون دفع أموال زاهدة للحكومة. وقال: نسعى للتطوير رغم أن النظام الجديد يتعبنا ويؤخر التنسيق، وهدفنا تضخيم وتحطيم صنم الثانوية العامة وتطوير الطلاب ونمط الامتحانات وطريقته، وهو من اختصاص وزارة التربية والتعليم. أكد أن الرئيس طلب إجراء الامتحانات الثانوية العامة إلكترونيا، وكل الجهات وعلى رأسهم رئيس الجمهورية تعمل لتذليل العقوبات. وستجري 3 امتحانات تجريبية للامتحانات الرئيسي الثانوية العامة، وسيكون فيه 3 بدائل إلكترونية وبديل ورقي، وسيتم التصحيح إلكترونيا في النهاية. وأشار الوزير إلى أن قانون الثانوية العامة هدفه محاولة فك الثانوية العامة وأن يتعلم الطالب بشكل صحيح.